يا ابن علي لا تصير سفرتنا ندامة، شور على الوالي لين في كلامه، لأرض المدينة كان نرجع بالسلامة، لأرض الوطن وتعود دولة الأولية. قالها علي والدمع فوق الخد مذروف، حولك ضياء لا تخافي من هالسيوف، نادت بغي العدوان كثرة وعينك تشوف، ويا في وطننا ولا وصلنا الغار، لا في وطننا ولا وصلنا الغار، يا ما قطعنا في سفرنا من فيافي، فال السلامة فالنا والله الكافي، لو خان بيدغري بعد مدري شوافي، قالها على ابو فاضل تميلي لو علي، قالها على ابو فاضل تميلي لو علي، الفارس تعصبين راسك بيك فوزوت، ولي من يا عمة قطعت بالطف الزنوت، صبري على اللي راده الباري المعبود، صبري على ركوب الهوازل يا زكية، صبري على ركوب الهوازل يا بعد تريدها لو ما تريدها أظنك تريدها. صاحت بكافلها شديد العزم، شمر أردانك وانشر البيرك، شني عاينه مصيبة شيب، ما ظنتي نرجع بدولتنا المن، قالها البطل عباس يا اختي لا تخافين، ما دامنا موجود يا اختي ما تذلي، لو تنقلب شاماتهم ويا العراق، لطحن جماجمهم وانا حامي الضعيف، لا تهيجيني ولا يدش بقلبك الخوف، ما تروعني طعن الاسن وضرب الاسن، بس طلبي من الله يسلم لي وياك، بس طلبي من الله يسلم لي. قالت عرفك في الحرب عباس وافي، قطع الزند هذا الذي منه مخافي، اليوم بمعزة وبعدكم مدري شواب، ياهو ليرد الخيل لو هجمت علي، ياهو ليرد الخيل لو هجمت علي، وحسين بعد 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 تروح.